السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الدرس السابق قمنا بتكوين البروجكت. نبدأ في هذا الدرس بربط البروجكت مع الفايربيس. ففي البداية نحتاج أن نذهب إلى موقع الفايربيس، ويجب أن يكون لديك جيميل مثل ما تكلمنا عن هذه النقطة في الدروس السابقة في بداية الدورة. وبعد أن تذهب إلى هذا الرابط موقع الفايربيس تضغط Get Started، تنتظر قليلا. هنا لدينا Firebase App Project قديم، تضغط هنا Add Project. في البداية تحدد اسم البروجكت، مثلا أعطي اسم Notes، ممكن تعطي اسم آخر، وتختار البلد. أختار العراق، وأنت تختار البلد الذي تسكن فيه، وتضغط Create Project. أيضا تنتظر قليلا. طبعا هذه الخطوات قمنا بشرحها في بداية الدورة، لكن بما أنه نحن الآن أنشأنا بروجكت أو تطبيق متكامل، لذلك سنقوم بإنشاء لهذا التطبيق بروجكت في الفايربيس، يعني بروجكت جديد. تضغط على الكونتينيو، سيقوم بنقلك إلى هذه الواجهة. هنا يقول لك هل تريد هذا البروجكت للآي او اس أم للأندرويد أم للويب أبليكيشن. نحن نريد هذا البروجكت للأندرويد، فتختار أندرويد. يعطيك هذا الفورم، ستقوم بملء هذه المعلومات. في البداية يريد منك الباكج نيم. كيف تقوم بجلب الباكج نيم؟ ببساطة تعود إلى الأندرويد ستوديو وتذهب إلى المانيفست. هنا في ملف المانيفست تقوم بأخذ هذا الباكج نيم بدون دبل كوتيشن، كوبي، وتعود إلى أين؟ تعود إلى البروجكت في الفايربيس، تضعه بيست. هنا يعطيك اوبشنال، يعني يريد منك نيك نيم لهذا التطبيق، ممكن أن تتركه فارغا. هنا يريد منك مفتاح ال CHA. كيف تقوم بجلب هذا المفتاح؟ تأتي إلى البروجكت. لاحظ في هذا الطرف، في الطرف الأيمن هنالك شيء اسمه Gradle. اضغط على الجريدل، وهنا اضغط على ريفرش، وتنتظر قليلا لكي يبين لك كيف تقوم بأخذ مفتاح ال CHA. لاحظ يظهر لديك النوتس والأب. اختر نوتس، ومن ثم اذهب إلى الأندرويد، ومن ثم اختر ريبورت. تنتظر قليلا. لاحظ هذا هو مفتاح CHA1 ومفتاح MD5. نحن نريد CHA. تقوم بأخذه كوبي وتعود إلى الموقع، تضعه هنا بيست، تضغط Register App. هنا نقطة مهمة جدا، يعطيك ملف جيسون. هذا الملف هو الذي سيربط تطبيقك في الأندرويد ستوديو مع الفايربيس. فتقوم بتحميل هذا التطبيق، داونلود، تضغط عليه، سيقوم بتحميله بشكل مباشر. تذهب إلى مكان التحميل. هنا تقوم بأخذ هذا الملف كوبي بهذا الشكل، وتعود إلى بيئة الأندرويد ستوديو. هنا ماذا ستقوم بفعل؟ أولا، لكي لا يحصل معك خطأ، قم بتحويل الأندرويد إلى بروجكت، ومن ثم اذهب إلى الأب، وتأكد أن تضعه في داخل الأب، يعني بروجكت ومن ثم أب، وتقف على الأب، رايت كليك، بيست بهذا الشكل، تضغط أوكي. هذه النقطة الأخرى، نقطة جدا مهمة. لاحظ في داخل ملف الجيسون كل المعلومات الذي سيقوم بربط تطبيقك مع الفايربيس. طبعا هذه الأمور ممكن أن تقوم به عن طريق البيئة الأندرويد ستوديو، يعني ممكن هنا تضغط على Tools Firebase، وهنا سيطلب منك أن تقوم بربط حساب الجيميل في الأندرويد ستوديو، لكن أنا لا أفضل هذه الطريقة، لأن تكون العملية غير واضحة. مجرد تضغط Next وأنت لا تعرف ماذا يحصل، فيجب أن تقوم بهذه الخطوات لكي تعرف كيف تتعامل مع الفايربيس. بعد أن قمت بتحميل الملف ووضعته كوبي بيست في داخل البروجكت، تضغط على Next. هنا يقول لك يجب أن تقوم بإضافة هذه الأمور. تقوم بأخذه كوبي، تعود إلى أين؟ تعود إلى البروجكت. هنا تختار الجريدل، هنا تضع الكلاس باث، هنا بيست بهذا الشكل، وتعود مرة أخرى إلى الموقع. يقول لك تأخذ هذه المكتبة كوبي
وتعود للأندرويد، لكن هذه المرة تقوم بإضافته في الموديول أب. أين تقوم بإضافته؟ تقوم في إضافته بداخل الديبندنسي بهذا الشكل، لكن تأكد أن تقوم بتغيير كلمة الكومبايل إلى implementation. تمام؟ implementation. بعد ذلك آخر عملية تقوم بأخذ apply a plugin للجوجل Services وتضعه خارج الديبندنسي في هذا المكان. هنا تأتي تضغط next، وهنا تأتي وتضغط على sync now. تنتظر قليلا لكي يقوم بعمل build للبروجكت، وبالتالي إذا لم يحصل معك خطأ سيقول لك بأن العملية تمت بنجاح، وإذا حصل خطأ سيظهر لك مسج في الأسفل. فننتظر قليلا. الآن التطبيق أصبح متصل مع الفايربيس، لكن هنا تأكد أن تضغط على escape this step لكي يتعدى هذه الخطوة، وبالتالي يصبح لديك هذه الواجهة أو الداشبورد أو الأوفرفيو في الفايربيس. هذا الأوفرفيو أو الداشبورد هو للتطبيق الخاص بالنوتس، يعني هذا التطبيق الآن لديه هذا الداشبورد في الفايربيس. فنقف عند هذه النقطة ونكمل في الدرس القادم.